واحد الحاجه اخرى حتى هي خصك تحيدها، حتى هي مهمه خصك تحيدها. وبزاف الناس كيسولوني خويا السي ما كنحس ما عنديش الانرجي، خويا السي ما كنحس براسي فاشل، خويا السي ما كنحس راسي ماشي موتيفي، وكنعيا كنقول علاش شي ناس موتيفين شي ناس لا، وقلبت حتى لقيتها. فكر تقول لي خويا السيمو انا دابا جوج سيمانات اللي تنصور 500 درهم. فاك شنو هي 500 درهم؟ سي غيان صاحبي، انا راه باغيك دير كثر، راه كنتسنى منك اصاحبي دير كثر. انا راه كندوي على القليله 1 مليون ديال الدولار هذاك المضفكر. انت كتظن الا جيتي قلتي ليه مشتاق الى داق باينه فيك كنتي محقور في صغرك، اجي يوقف وتجي يقول برو بغيت نقول لك واحد القضيه، طريق طويله، البدايه ماشي سهله، لان بزاف كيجي تشكى تقول يا خويا السيمو الصعوبات الصعب. انا راني ولد الدواريزي كيف جيت من الزيرو، من تحت الزيرو، ماشي حتى الزيرو لاباس، ولكن الزيرو نشدو لعندكم ونتصوروا معاه. الصاد انا ما عمري قلت لك راه الطريق سهله توصل بالزريبه ايزي، نو نو نو. الصاد نقول لك الصراحه الطريق صعيبه، الدنيا مريضه، غتقهر وغتمرض وتدوز عليك وتشك في راسك وتنوش ما غاديش توصل. وتا واحد اخي العاشر ما غادي يكون معاك ساكت تقهقيره ولا قهره، حتى واحد ما كيبغي يكون معاك، غادي تضرب الطريق بوحدك وغطمحط وغادي تعيا وغتكرفس. ولكن في الاخر نقول واحد القضيه، ات وورد، غتعيش واحد الحياه زوينه وغادي تلقى مزيان. ديك التماره اللي كنتي ضربتي كامله من بعد غادي تحمد على الله، ملي تشوف الوالده ديالك فرحانه بيك، باك فرحان بيك، ملي تمشي تشري فيلا وديرها في سميت الوالده ديالك، ملي تشري فيرما وديرها في سميت الوالد ديالك، وتعوضهم على ديك التماره اللي ضربوا معاك واش قاسوا معاك. ما تكونش مضفكر وتقول لي لا اصلا انا والدي كيهرسوني. الصافي حتى انا راه شنو دوزنا في الاول، راه حتى درت 500 مليون وفتا عاد تيقوا عاد قالوا الله الا هذا قدر حتى لا هادشي كاين هادشي في الانترنت، اما ديما كنشوف لي سير شوف لك شي خدمه. صافي خلاصه القصه باش ما نطولش عليك، والديك كيهرسوك، دربكم فيه الشمكانه، ساكن في حي فقير، ساكن في دوار، الدراري صحابك كيضحكوا عليك، اوكي هادشي كامل زوين، شدو في قلبك وتخدم. انا بالعكس شحال واحد تقول لي الدوله فيها الحقره، فيها القمع، فيها الظلم، فيها الصح، هادشي راه ديال ماني بيدني بلا نعاس. انا هادشي اللي قلت لي راه زوين، يخلي ديال ما كنترعد كنخدم بالليل وبالنهار. انا دابا غير قلتو وحسيت بواحد الانرجي ديال باغي نطردك. كاين جوج انواع ديال الناس الصاد، كاين واحد الناس فيهم الدواوي تيبقى يقول الدوله فيها الحقره القمع، صحابي والديه كتمشي ليه الانرجي في الهضره. الصاد هادشي ما دويش سد عليه في قلبك، شحال ديال المور تخدم صاد بالرجوله، لان ملي كدوي كتمشي منك ديك الانرجي، داكشي اللي كتقول فعلا كاين، ولكن ملي كتقول كيمشي. جرب عط الله، جرب معايا 30 يوم سد فمك، ضرك في قلبك يشدها وسكت، وحق الله حتى واحد الانرجي الدمار معلم. واحد الحاجه اخرى حتى هي خصك تحيدها، حتى هي مهمه خصك تحيدها. وبزاف الناس كيسولوني خويا السي ما كنحس ما عنديش الانرجي، خويا السي ما كنحس براسي فاشل، خويا السي ما كنحس راسي ماشي موتيفي، وكنعيا كنقول علاش شي ناس موتيفين شي ناس لا، وقلبت حتى لقيتها. نقص عليك فهمتي العاده السريه، حيدها صافي، ماشي نقص عليك، خصك تحيدها فريمون، خصك تحيدها. ديرها مره في 30 يوم، هاني مزوج 30 يوم ما تدويش ونقص، غادي تحس بواحد الانرجي اطرديكا معلم، ثقه بالذات. صافي غادي تحيد منك العكس، لا حيدتهاش غادي تحيد منك العكس وسديتي فمك، غادي تحيد منك العكس، غتولي فيك واحد الموتيفاسيون خطيره، غادي تجي تقول لي شكرا اخويا السيمو، وغادي تولي عندك الثقه في النفس الصاد اللي فقد هذا الشيء هذا. لانه واش تقدر على التحدي هذا؟ بالمناسبه حتى التركيز كيزيد، بزاف الناس ما بقاتش قادره تركز، عرفتي شنو هو السبب؟ هو هادشي هي اللي خارجه على بنادم. 30 يوم تحدي 30 يوم باش نبدا خويا السيمو لايف، بدا سد فمك وقطع هاديك وتمشي بعيد. صاد اللي بغيت نقول لك قبل ما نمشي الناس الهضره المهمه اللي قبل ما ننسى، هي هادشي اللي كنعيش دابا. فهمتي واحد النهار كان عندي حلم كيما دابا انت عندك شحال من الحلم، بليز ثق في الاحلام ديالك، ما تسمحش فيها وما تسناش ديرها في عام ولا عامين، غتاخد سنين. غير كون واجد كون واجد. المشكله ديالك وديال بزاف ديال الدراري الاخ ولا الاخت هي كتبغيو توصلوا بالزربه، باغي في شهر شهرين توصل للجول ديالك والهدف ديالك، وداك الشيء راه غير ممكن. فهمتي على حقاش ما عندكش التوجيه الصحيح وما عندكش الناس الصحيحه كتشوفها قدامك، وكتسمعي للناس الخاوي اللي ما ناجحينش في حياتهم. كتعلم من عند واحد ما داير والو في حياته كيقول لك كيفاش دير شي حاجه انت في حياتك. ما يمكنش كون كانت شي حاجه، علاش كتسمع ليه؟ علاش عطي ودنيك اصلا كتسمع ليه؟ خاصو يكون دار شي حاجه في حياته عاد تسمع ليه. ما يمكنش يعطيك التوجيه الصحيح، ما يمكنش يقول لك اش دير، ما تسمعش الهضره ديالو. مشيتي عند الناس اللي داروا شي حاجه في حياتهم كاملين، اختار اي واحد، اختار طلبات ليه سنين، هذوك الناس هما اللي طلب منهم التوجيه، وهما براسهم غادي يقول لك راه غادي تاخذ لك سنين. بليز باغيك تكون واجد، ماشي شهر ماشي شهرين ماشي عام ماشي عامين، تكون طياره وتوفر لك الظروف كامله وتمشي الظروف كامله معاك، غادي يخصك 5 سنين
كنتي صافا الظروف مشات معاك وما مشاتش معاك وانت مكمل 7 سنين، الظروف جات كامله ضدك، غادي خصك 10 سنين. كون واجد الاخوان. انا ملي كنقول لك غادي تطلب لك سنين رانا القليله. ما ضفكر تقول لي خويا السيمو انا دابا جوج سيمانات اللي تنصور 500 درهم. فاكر شنو هي 500 درهم؟ سي غيان صاحبي. انا راه باغيك دير كثر، راه كنتسنى منك اصاحبي دير كثر. انا راه كندوي على القليله 1 المليون ديال الدولار. هذاك المضفكر باغي منك تفوت مع الفقر. شتي المليون ديال الدولار يلاه تفوتش مع عتبه الفقر ومبروك عليك ونبارك لك ونصفق لك. صاحبي كتقول لي اخويا السيمو انا الله بديت جوج سيمانات شهر شهرين وليت كندير 300 درهم 500 درهم. شنو يا صاحبي؟ راه والو اصاحبي، راك باقي فقير. واش 500 درهم اصاحبي تريزيرفي بها شي طياره بيزنس كلاس من المغرب لماليزيا ولا من المغرب للتايلاند؟ من المغرب للتايلاند البيزنس كلاس دايره 50,000 درهم اصاحبي، هي القليله. شنو هي 500 درهم اصاحبي؟ هاد لي زوتيل 5 ستار جي تريزيرفيهم ب 500 درهم اصاحبي. 500 درهم مبروك عليك. جمعها 300 درهم بديه موفقه مزيانه، 200 درهم جمعها، 500 درهم جمعها. اللي دخلك جمعها الصات البديه كتبغي تجمع جمع جمع جمع، وداكشي اللي كتجمعو كتانفيستيه وكتطمح توصل لشي حاجه كبيره وتزيد. ملي كانت كتدخلك 500 درهم من هنا وكتخرجها من هنا وكيدخلوك 15,000 درهم من هنا باش تشري بها موتور، تدخلك 100,000 درهم باش تشري بها طوموبيل، تبقى حياتك كامله فقير. خاص تبقى تجمع الفلوس صاحبي اللي كتدخلك، ما خرجتش تخسرها كاع، مستحيل ما تخرجش كاع. ما تحاولش تدار على عباد الله وتبين واحد الليفل اللي انت راك ماشي فيه. راك باقي في الفيديو. دوك الفلوس غادي ينفعوك اصاحبي، ما تحاولش تبين لهم، راه غادي يفرشخوك في الاخر. انت اللي غادي تفرشخ، ما هما راه غادي دونت كيف فاك. بالعكس في الاخر غادي يضحكوا عليك، ولا رجعتي فقير غادي يضحكوا عليك مزيان. ديك الساعه غادي يتشفاو فيك. بالعكس الصاد في الاول ما كاين يجمع جمع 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 جمع، وملي كتجمع كتشوف فاش تانفيستي داكشي فاش خدام نيت، واش ممكن تزيد تطورو، كيفاش تزيد تطورو، واش ممكن تخدم معاك ناس كثر، كيفاش ممكن بدل تخدم 2 المرات دوبلو 10 المرات دوبلو 100 مره، حتى النهار تولي تخرج دوز واحد النهار زويون واعر وداك النهار تخسر فيه فلوس. ورغم ان دوك الفلوس اللي خسرتي ملي كتجي تحسب داكشي اللي دخلتي داك النهار تلقى داكشي اللي خسرتي كامل ما كيساويش حتى 10% من داكشي اللي دخلتي داك النهار. عيش ديك الساعه. عاود نرجع ناكد لك نفس النقطه كما قلت لك. اطلب لك الامر 5 سنين د الخدمه الا صدق لك كلشي مشى معاك وعندك التوجيه الصحي وكلشي هكا وهكا، الامور مشات معاك ما مشاتش معاك، غيطلب لك 7 سنين. الظروف كامله ضدك 10. انا حياتي كامله دوزتها كنطمح للاحسن وكنتوقع الاسوء. انا في بلاصتك غادي نتوقع ديما راه جاي الاسوء، ولكن غادي نطمح للاحسن وغادي نكون واجد ل 10 سنين، وبل اكثر من هذا غادي نكون واجد ل 15 عام و20 عام. الانسان ولا كيتقاعد دابا على 63 عما قريبه تقول لي 65 وعما قريبه يجروا حتى ل 70 وكلشي ممكن في هذا الزمن هذا. انت بي فاكين سمارت. السطر واخا تبدا الخدمه على 25 عام تخدم 20 عام غتولي في 45 السطر. نخدم واحد 20 عام القرا معلم. علاش ما نخدمش واحد 20 عام ومن وراها نرتاح ونعيش واحد الحياه زوينه؟ تستاهل ان نخدم 20 عام ديال الحراقيه، 20 عام نموت فيها. ولكن السط قليل اللي بغى يخلص الثمن. كلشي كيقلب على الساهله والزويونه. اش كاين اخا يسمو شي طريقه نوصلوا للزربه؟ لا عشيري. هادشي اللي كتشوف دابا انا كنعيشو بعد 14 عام، خصوصا السنين الاولى 10 سنين الاولى كنت كنخدم 14 16 ساعه في النهار. ما كنتش ديك الساعه كندير ستوريات في الانستغرام، ما كنتش ديك الساعه كنريح في لي زوتيل 5 اطوال، ما كنتش ديك الساعه كنمشي لاحسن لي سبا، ما كنتش كنريح في احسن لي ريستورون. كنت اصطاد ديك الساعه في دواريزي كيف واحد البويط عطيه ليا الوالد الحمد لله، واحد البويط صغيور اقسم بالله. داك البيت ما كتدخلوش الشمس، ما عندوش الشرجم، وانت جالس فيه ما كتعرفش واش الليل ولا النهار، ديما مظلم. ما كنتش بحال دابا كنريح في احسن لي ريستورون، كنقلب على احسن لي ريستورون. كنت ديما مريح في ماك عمر، كناكل لوبيا وتقليه وكزداتاي ب7 دراهم. دير رساله دوك الاخوان اللي كيقول لك باينه فيك كنتي مقموع في صغرك، عاودها على انا كنتي مقموع فوق من القمع، فوق من القمع دوزنا في المغرب، وداك الشيء ولا طلعنا رجال وعقلنا على ديك الايام وحنا دابا كنخلفوها. رساله لدوك الاخوان اللي كيقول لك باينه فيك ما عشتيش في صغرك، على الساط لقينا كرهنا نعيشوا في صغرنا. هذاك الشيء هو اللي خلى فينا فهمتي هاد الروح القتاليه اللي كتخليك كتقاتل بالليل وبالنهار. وصلتي وباقي باغي تزيد. رساله لدوك الشيطان ديال الله ينجيك من المشتاق الى دق، على انا غير دقت صاحبي، على انا دابا تنبان لك دق، راني غمسي تجي في الحلوه مزيان، راني خايفك تجي تلقاني كليت لك حتى حلوتك حتى هي. الصاد جا في الخدمه وبركه من الهضره. الصاد ملي كتكون في واحد الليفل تحت وهادشي عشتو بكل صراحه ديال كتبقى تقول لا خصني نبان كلاس، لا خصني ما يقولوش عليا المشتاق الى داق، خصني ما نبانش راني كنت جويعه، لا خصني ما نبانش راني ما عشتش في صغري. ملي كتوصل الصاد واحد الليفل فاك يو مان الاخر. كنقول لك اصاحبي خدم، علاه كنقول لك خدم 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 اصاحبي، خدم طلع للفوق اصاحبي. راه ملي توصل واحد الليفل
كتوصل لواحد الليفل ما كتبقاش كتسوق لهذوك اللي لتحت، ديك الهضره ديال البراج ما كتبقاش كتسمعها. راه هادي هي المشكله اللي طاريه دابا، راه هادي هي المشكله اللي طاريه. وشي ناس كيصحابهم هادي شي تصويرات ديال شي سياسيين عندنا في ديك البلاد اللي هم واصلين، فهمتي، واصلين بزاف، غادي يدير عليهم شويه ديال الكاريكاتورات وغادي يضحك فيهم عباد الله ويدوي عليهم وداك الشيء، وغادي يتقلقوا وغادي يوقفوا. فاك يو الصاد، فاك يو. الا كنتي كتفكر هكا الصاد، هاد الهضره هادي ما تفهمهاش، ما وصلتيش لواحد الليفل، فهمتي، كتولي فاك يو. فهمتي بنادم كيدوي معاك تيبان لك شي حمار فريمون، عاد حسيت بها. حنا ملي كندوي معاهم كنبان لهم كي شي حمير الصاد، من الاخر كي شي حمار كيدوي. بحال هادي وانا صغير ديما كنت كنتسائل، كنت كنشوف شي ناس كينوضوا عليهم الناس قريقه ما كيتاثروش. وخصوصا واحد الحادثه كانت طرات في المغرب، ماش نقول شكون مولاها، واحد خونا جاتو الحجره في الراس، مشى خيط وجا دار الخطاب. اواه كي دار لها هاد الساط هذا داس ليام، عاد فهمت باللي راه كاين بزاف العوالم. دوك السيطان في عالم وحنا في عالم. فريمون ملي كنا كندويو وكنغوتو كتبان لك شي حمار كيغوت، هو غرضو كيوصل ليه وكيقضي صحه. دوك السيطان عندهم واحد المايند سيت خطيره، ماشي المايند سيت ديال الفقر اللي تعلمتيها انت وتتحاول تعلمها للشي اللي جاي. دوك السيطان عندهم واحد تفكر معايا خونا مول الكراطه، تفكر المكالمه اللي تسربات ليه، واش رجع في حاله ومشى؟ بالعكس عاد كيزيد لقدام. بالمناسبه السيطان اللي ذكرت دابا كامل ماشي كنتقدهم، هاد السيطان هادو كانوا اكزامبلز ليا في الحياه. هادو كاملين بقيت كنراجع بزاف ديال الاحداث طراو، هاد الناس كاع ما تاثروا السطيح، حنا كنا كنحلموا انهم غادي يتاثروا. تي دونت كيف فاك وواصلين تبارك الله وغادي. هادو واحد شويه من الاكزامبلز اللي قلت دابا، وهادو احداثي في المغرب، راهما كاينين في العالم كامل. بزاف ديال الشخصيات إذا فاكين مايند سيت، كاين واحد النوع ديال المايند سيت عند عباد الله خطير، داكشي اللي كيبغيه كيوصل ليه وسالين. انت كتظن الا جيتي قلتي ليه مشتاق الى داق، باينه فيك كنتي محقور في صغرك، اجي يوقف وتجي يقول افاك يا الصات، كاينه الحقره راه زوينه الصات اللي كتطلع الرجال. شفتي واحد المنطقه اخر كي داير تيذبح الصات. هي الاخ ولا الاخت اللي كيسمع ليا، طلعوا في راسكم، غادي نمشي الناس بالتوفيق ليكم. كنبارطاجي معاك هادشي، باغي دير شي حاجه في حياتك خصك دير شي حاجه في حياتك، انت مجبر دير شي حاجه في حياتك. بعد ما عرفتي هادشي خصك دير شي حاجه في